хочу лишь с тобой секунды до вечности. И назад хочу лишь с тобой в дальние дали с собой. И назад вот она, любовь залетая самой заветная. Ты единственная моя заветная. Без тебя единственная жизнь. Без тебя травы клонятся, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой, будто молятся. Я склоняюсь пред тобой. И не надо мне, и не надо мне, не надо мне судьбы другой. И не надо мне судьбы другой. فيودور بيلاقي مرته أخيراً وبيخبرها إنه بنته لسه عايشة، بس أكسانا ما بتقدر تروح وتترك سليمان. أبلميد بيقنع زليخة إنه ما تروح لعند السلطان وتضل عم تدور على بنتها، وهو بذاته بيساعد فيودور لحتى يسرق آيسون. ماريسا بتدور على مانيفا عند أكيم بس بدون نتيجة. ميشكا بيستغل براءة اسكندر لمصالحه الخاصة. بيترو بيشتري أنا من محمد وبيقرر يترك ليديا. كيف يعني هيك بيترو؟ ما أنا مرتك. جد؟ أنت حلفت إنك بتحبني. ايه غلطنا. ما انت يا ستي بغيابي لعبتي بديلك. انت مفكرة انه انا ما بعرف يلي عملتيه؟ مو عيب عليك؟ وقفي اوعك هلأ تمثلي علي دور البريئة والمظلومة، مفهوم؟ طيب فيك تجاوبيني على سؤالي؟ يا ترى شو كان عم يعمل بتختي حارس الحدود اللي بتحبيه؟ ما بدي اياك تجاوبي لأنه ما عاد يعني لي. تعرفي أنا لقيت بنت حلوة وبتاخد العقل، أحلى وأصغر منك. اليوم المساء كوني مجهزتي لي كل أغراضي، رح أبعت واحد يجيبهم. أيوة. انت هون ليديا ايفانيفنا؟ شو بدك؟ السيد جلاديش وصل وطالب انه يشوفك. طيب هلأ بيجي، سبقني أنت. قل لهم خليهم يجيبوا الشاي لو سمحت. شو الأخبار؟ كل الأمور منيحة. قريباً فيشينيفسكي رح يروح. أنا كتبت فيه تقرير للإدارة. من هون ورايح ما عاد رح يهلكك بالتفتيش تبعه. شوفي ليديا، أنا بدي أعترف لك بشغلة. تعرف أنا ما حكيت لأني كنت خايفة منه. يلي خطفني هداك اليوم زوجي اللي بعته.
أنا بعيوني شفته كيف إجا على المطحنة محل ما كانوا حاجزيني، وكيف حكى مع الخاطفين بكل شي. طيب في شهود؟ ليكي ليديا هاي تهمة كتير خطيرة، رح تقدري تواجهيه؟ أنا مقدرة إنه ما بدك تتورط معه، هو شخص غني، إنه أنا حاسسته عم يخطط لشي مصيبة. إذا ما بتساعدني ما رح يكون قدامي غير إني أهرب. شو هالحكي اللي عم تحكيه ليديا؟ اترك أنا بصب. اتركي هدول من ايدك. أنا بقدر إني وقفه مؤقتاً على ذمة التحقيق. وين هو هلأ؟ بعتقد بالسفارة التركية، هو بيشتغل هنيك. هي يلا في ايه يا حلوة؟ شوفي يا حلوة، أنا شو اشتريت لك؟ ما بعتقد بحياتك لبستي هيك أواعي. مو مشكلة، بدي عريسك يشوف كيف أنا عاملتك، رح ينبسط. تعي شوفي، وقت يشوفك رح تجننيه، ما رح يشوف قدامه غير بنت قمر مثل الأميرات، ورح يحب هذا الشيء كتير، متأكد. إيه؟ أنا بعتقد هاد كله ما بيهمه الصراحة، المهم ارجع بأسرع وقت. لك لا تحكي هيك، صدقيني كل ما اشتقلك أكتر حبه بيزيد، كل ما اشتقلك كل ما أخذت مصاري أكتر منه. عظيم. لحظة، شو معنى هالحكي؟ حضرتك بدك تبيعني يعني؟ شو اللي عم تحكي؟ هاد مو بيع أبداً. أنا عم رجعك وهو عم يعطيني مكافأة وهيك. أنت قلتي لي إنه هو رح يتشكرني، صح؟ صح. إيه، يلا يلا خدي. إيه، لأنه إذا بيشوفك مبهدلة بيفكر إني ما اهتميت فيكي، مزبوط؟ مو حلو يبين هيك قدامه، ما بترضي لي إياها ما؟ والمكافأة رح تكون صغيرة كتير، ما بتلاقي بوحدة مثلك. شوفي هالفستان بيلبقلك كتير، شو رأيك؟ حلو؟ يلا قيسي. استنى ثانية بس. سيد بيترو، الشرطة اجت من شوي وقال بدهم اياك. طيب روح أنت هلأ، أنا بنزل لعندهم، وأنت يلا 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 جربيهم، هلأ أنا برجع لعندك، ما تستحي. شو؟ شايفك عندي حضرة الضابط. بدي استدعيك على القسم لعنا لأستوضح بعض التفاصيل. بس مو شايف إنه الوقت هاد مو كتير مناسب لمثل هيك شغلة؟ الوقت متأخر. معلش حتى لو هيك. طيب وإذا رفضت تروح؟ ساعتها رح كون مضطر إني أعتقلك، لهيك شرف معي. طيب فيك توضح لي أقل شيء شو هو السبب لو سمحت؟ يا ريت تساعدوا السيد بيترو لحتى يلبس. ما في داعي، أنا جاهز. جيب لي أغراضي يا ابني. يعني ما عم بفهمك. أنا بعتقد طرحت سؤال بسيط، ممكن تجاوبني؟ ليش أنا أجيت؟ شو سبب توقيفي هلأ؟ أنا جاوبتك يا سيد بيترو، تهمتك الرئيسية هي خطف زوجتك، هي بحد ذاتها جريمة. ما عم صدق اللي عم بسمعه. معقول هالتهمة السخيفة يا حضرة الضابط؟ ليش لحتى أخطفها؟ أنا شو رح أستفيد من هالموضوع؟ مشان الفدية سيد بيترو، الفدية. عم تقول فدية؟ مو معقول أبداً. أنا من مين بدي أطلب فدية؟ بس قول، أطلبها من حالي يعني؟ وتهريب البضاعة. شو؟
تهريب البضاعة. بدك تقلي إنه كمان ما لك علاقة بهالموضوع؟ وضحت. عم تحاول تلبسني تهمة بس ما حذرت. هاي التهمة مو مقبولة. لا بلا مقبولة. الفندق لحضرتك صح؟ ايه إلي مزبوط. والمستودع لحضرتك. ايه إلي يا حضرة الضابط مزبوط. هو معبى للسقف ببضاعة مهربة. مو إلي، مو لا إلي فوقها. أنا إلي فترة منيحة بعيد وما كنت فاضي. وعلى فكرة العمال مو أنا المسؤول عنهم. أنا كنت مسافر ولفترة طويلة برات البلد. وعلى فكرة بغيابي أي حدا بيقدر يفوت ويعمل يلي بده إياه. ما في علي ذنب. ميخائيل إيفانوفيتش خلص بكفي بقى، حاج تعمل لي مشاكل. خلوني روح على البيت ووقف لي هالمسخرة. ممكن يصير مثل ما عم تحكي بيصير. طيب وشركائك؟ أنا ما فهمت عليك، شو يعني شركائي؟ شركائك يا سيد بيترو صعب تصرف البضاعة لحالك، وخاصة لما تكون كميتها كبيرة. بين كل شي، بين كل شي. يعني بدك تقول إنه هنن يلي خبروا عني. نحن لقينا ناس عندها شوية ضمير. هالشي افتراء، الكلام كله كذب. طيب إذا حضرتك مالك علاقة بأي شي عم قوله، ليش لا تخاف يا بيترو إيفيريانوفيتش؟ بدي من حضرتك تجمعني بمواجهة مع ليديا إيفانيفنا. بقول لك فوراً يا سيد بيترو، هالشي ما رح يكون له أي أثر إيجابي. يعني لهيك عم أنا قلك بفضل أنا بدي إنه واجهها. ممكن توطي صوتك؟ أنا سامعك. تعرف حضرتك قد إيه الساعة؟ برا صار ليل. شو مفكر يعني هلأ بدي روح وجيب مرتك لهون لحتى تتواجهوا؟ سيد بيترو بتمنى تعذرني بس أنا مضطر وقفك على ذمة التحقيق لبين ما يبين معي شي. وهلأ رح تقعد بزنزانة منفردة. أنا فرينكا! مساء الخير باغدان كوزميتش. مساء الخير. من المؤسف إنه نلتقي بهيك موقف بشع، بس رح حلها بكرة أكيد. أنا معتقل هلأ بتهمة كلها كذب وافتراء. ببين كل شيء. خدوا على الزنزانة. يلا امشي، هلأ مو وقت الأخذ والعطاء. إيه منشوف. عن إذنك حضرة الضابط. لوين بدي روح؟ من هون. باغدان كوزميتش الشخصية الأساسية بقضية التهريب عم يحاول يخفي الحقيقة، بس نحن خلال فترة رح نكتشف كل شيء. فيكن تروحوا على البيت. ليش هيك يا سيد باغدان؟ أنا أخذت هاي القضية على عاتقي وأكيد رح حلها. أما أنت حضرتك روح صحصح وتعافى. ميخائيل إيفانوفيتش بفضل حقي بالقصة، اسمح لي أحكي بمكتبك. تفضل. بتشكرك. أنا فرينكا، جيب الموقوف لعندي. تفضل على مكتبي يا سيد بيترو. هذا شو اللي رجعه؟ باغدان كوزميتش خلينا نفكر بالمنطق لو سمحت. ليش لحتى أخطف مرتي؟ شو أنا واحد مجنون لحتى أطلب فدية من حالي؟ ما تواخذني، هاد اسمه جنون. أعطيني مجال أحكي. أولاً قصة الخطف هي، وثانياً البضاعة المهربة. بيترو أفريانوفيتش، إيه؟ بآخر فترة مرت كترت كتير حالات خطف البشر وبالذات النسوان. هي تعتبر تجارة، بضاعة عم تنباع لتركيا. شو هاد يلي عم تقوله يا باغدان كوزميتش؟ يعني أنت نسيان إنه ليديا بتكون مرتي؟ معقول تفكر إنه أنا ممكن أوصل لهالدرجة من قلة الأخلاق وبيع مرتي للأتراك؟ صحيح تركنا بعض، بس هاد أبداً ما بيعني إنه أنا واجبي كشرطي إني حقق بكل حالة بتجرد من كل شيء. من فترة صغيرة لسه انخطفت صبية. مين هي اللي انخطفت؟ أولغا سيفيليفنا. أولغا؟ لا مستحيل هالحكي. ما تقلق هيك كتير، قدرنا إنه ننقذها. منيح يلي أنقذتوها. بيترو أفريانوفيتش، إذا مالي غلطان أنتوا كنتوا من زمان مخطوبين أنت والست أولغا. إيه كنا مخطوبين. أنا وأولغا كنا هي
كانت أحلى شي بكل عمري ومثل ما بيقولوا بالأمثال فترة وراحت. وشو اللي نهاها؟ ولا شي، شغلة صغيرة ومو مهمة. ومع هاد كان في بيناتكن خلاف، يمكن حضرتك كمشتها مع شخص تاني. أولغا سيفيليفنا حدا كتير نظيف، لا هالحكي مرفوض حتى لو في خلاف بيننا، بس إنه سخافة اتجرأ واتهمها هيك تهمة، خصوصي إذا كان هذا الشخص عصامي. قصدك تقول إنه أولغا سيفيليفنا إنسانة في عندها قواعد؟ إيه، قواعدها صارمة بهالمواضيع. طيب وكيف بتفسر هالحكي؟ علاقتها الأخيرة بعد موت زوجها ما فهمت شو المقصود؟ مع فيودور سوتنيك. كيف ممكن تفهم إنه مرأة مثل ما عم تحكي عندها مبادئ وقوانين صارمة تندفع بتهور بحضن رجل غريب مباشرة بعد جنازة زوجها؟ هون بالذات يا باغدان كوزميتش أنا بختلف معك. أنت عم تسميها علاقة غرامية، إيه بس أنا كنت بسميها مشاعر حلوة وصادقة. فهمت حضرتك بيترو أفريانوفيتش. لحد هون أنا بشكرك، مضطر أتركك. بس بعد إذنك أنا شو من شاني؟ أنا هيك بفهم إنه أنا حر وبقدر أمشي؟ السيد جلاديش عم يتابع قضيتك، هو اللي بيقرر. أنا فرانكا. بس اسمح لي باغدان كوزميتش، طيب كيف؟ حصل لي الشرف. تفضل معي لو سمحت. لا شوف أنا تبعك هون، انت قلت إنها جارية وليك هالبيت شو إنه أكابري. ممكن تروح تسألهم أنت، أنا بخاف إني أقرب لهنيك. لنشوف آخرتها، انت خليك هون. طبعاً رح ضل واقف هون لأنه إذا بيمسكوني بيرجعوني على القصر. طيب استنى. ليك صح، شو بدي أقول لك، اسأل عن يوسف، قصدي عن أوسيب، بيجوز يكونوا إجوا مع بعضهم. أوسيب قلت لي؟ لك إيه؟ مرحبا يا محترم، انتو عندكن شي ازاز مكسور؟ بتعرف الاولاد وهيك بدكن معلم ازاز. مو مشكلة، مشكور. شو قلي؟ شو قال لك الحارس؟ شو ما في. لا أنا تبعك ولا أوسيب. شو ما اجوا لهون ابدا؟ طيب بلكي هذا الحارس ما بيعرف، خلينا نسأل غيره. مين هاد؟ معقول؟ حزير شو هاد بيعرف كل شي، قال لي بتذكر انه ما في حدا بهالاسماء، وكمان بيعرف كل مين هون او مين فات لجوا. جد اسمع، لا تزعل من الموضوع، اليوم عرفنا عن السفارة، بكرة على الأكيد بنعرف شي تاني. وين؟ كيف وين؟ نسأل الناس اللي بالشارع. ما بدي الناس تضحك علي. الاسكندر هن ضحكوا عليك لأنك كتير عجبتهم، هي روسيا. عنا هون في مثل هيك عادة، إذا الناس عجبها حدا مباشرة بيضحكوا عليه، كلهم هيك إعجاب. جد لا تزعل، تعال نروح على الاستراحة بورجيك العادات. استنى، مو أنت قلت ما معك مصاري؟ ما أنا دينت من عمي من كم يوم، قلت له لازمني كم قرش ودغري بعت لي إياهم. من عند عمك؟ الضوء قسطنطين العظيم، هو بيكون عمي. روح خلينا نتسلى. جربوا تقربوا علي هلأ.
وأخيراً أولغا سيفيليفنا، القدر ما طول كتير وقرر كل شي نيابة عنا. أمروني فوراً انتقل لمقاطعة نوفغورودسك، وهي مثل ما بتعرفي بعيدة كتير من هون، لهيك أنا رايح. وما بعتقد إنه رح نرجع نشوف بعض، بس برجع بقلك مرة تانية، بترجاكي تسامحيني ولا تتذكري السيء. من ناحيتي فأنا رح أتذكرك للأبد، رح أتذكر حضرتك مثل بريق حب ما وصلت له، كان حلم بعيد. رح ودعك، وهالمرة للأبد، صديقك، بكل صدق صديقك، باغدان فيشينيفسكي. يلا اتحرك. باغدان كوزميتش. وقف وقف. أولغا سيفيليفنا، جيتي؟ ما خليتيني روح هيك؟ ايه جيت. بتعرفي كنت مقرر إذا بتجي إني ضل وكب كل شي ورا ظهري؟ شلون وانت عندك امر تروح لهنيك؟ رح كون هنيك، بروح على بيتربورغ وباخد موعد من الإدارة وبفهم منهم سبب نقلي من كونستانتينوف، لأنه من حقي أعرف. وفوراً برجع إذا رح تستنيني. حتلاقيني هون. معناتها اتفقنا على بيتربورغ وبرجع. ماشي. دير بالك على حالك. وانتي كمان. امشي. بيترو، كيف بتقدر هيك تصدقهم؟ طيب ليش لأشهد ضدك؟ شو بستفاد ما أنت زوجي بالنهاية؟ شو يعني؟ جلاديش عم يكذب؟ ما عم أفهم شو له مصلحة. مو قادرين يلاقوا المجرم اللي عمل هيك، لهيك بياخدوا أول حدا بيشكوا فيه. طيب وأنا شو علاقتي؟ اسمعها شوي. أنا سمعت 2 من الشرطة عم يحكوا بين بعضهم، أنا سمعتهم بإذني. وعن شو سمعتي؟ أنا سمعت إنه هنن عندهم شاهد زور مستعد يشهد ضدك. يعني قرروا يساووني كبس فدا. أنا ما عم بستوعب، ما عم أفهم. أنا عن جد ما ضل عقل براسي. شو بدهم مني هلأ؟ طيب بلكي في شي أبسط. ما فهمت عليكي، وضحي. المصاري بيترو، أنت معك أما غيرك ما معه، لهيك أخدوك. برأيك أنت جلاديش بده رشوة مني؟ هو صعب أحكم هيك، بس وارد هالموضوع. مفهوم. أعطيه شوية مصاري على الساكت، المهم إنه طالعني. من وين بدي أعطيهم؟ امبارح دفعت كل شي معي حق البضاعة وضللن علي كمان. طيب بالغرفة محل ما بحط أغراضي أنا، هونيك في صندوق حديد كبير. إيه، شو أعمل فيه؟ خدي، امسكي بسرعة. خبيه. هاد بيفتحوا. تاخدي 200 مو أكتر من هيك. بظن هدول بكفوا لجلاديش، وبعدين بتجيبي لي المفتاح، ما بدي أسألك عنه، فهماني؟ شي أكيد، أنا أكيد رح رجعه. طيب
أنا رح روح. يلا يلا روحي، روحي فورا، قومي. أنا بكل الأحوال ما بدي وقف بالشارع واسمع الناس عم تضحك علي، عاداتكم هي ما عجبتني. عفواً لو سمحت، أنت عم تقول إنه عروستك اسمها أنا مظبوط؟ يعني أنت بتعرفيها؟ إيه بعرفها، وهي بنفس المواصفات اللي حكيتها، وكمان اسمها أنا. وين شفتيها قولي؟ الملجأ عند المحترم أرتيني، هي عايشة هنيك. أنا متأكدة. وهذا المحترم نحن كيف بدنا نلاقيه؟ قولي لي صراحة وين؟ أنا ما بعرف إذا لساتها هنيك أو لا. ايه بعرف، انا بعرف وين بنلاقيه. خلاص شكرا يا امي، روحي. شكرا كثير لحضرتك، شكرا. اسمع لك أنا معقول لاقي أنا هيك بهالبساطة؟ منشوف مشي، خلينا نروح ركض على السريع لندور على العروس. ايه منروح على السريع، بس معقول تكون هي أنا اللي عم يلا بدور شوف عليها؟ اثنين كانوا، واحد عم يألف قصص والثاني عم يدور بالجياب. تركي مظبوط. شيل اغراضك بسرعة أحسن ما يصير. ما إله علاقة، هو بريء. الشاب عم يدور على عروسته. شو عم تحكوا؟ هي عروس، هي هو عم يكذب. البنت يلي عم يدور عليها هي عند المحترم أرتيني. خبر الشرطة. مظبوط، وراح أقول لهم على كل شيء، وهذا الصح. أكيد الشرطة بتلاقي الحرامي. في حدا هون؟ ايه شو بدك؟ أنا جاي لحتى آكل. مفهوم. روحي سبقيني، أنا هلأ بجي. مظبوط مثل ما قالوا لك، كان عندي هيك بنت، بس هذا الحكي من زمان. طيب وهي وين هلأ؟ ما بعرف، من وقت ما راحت ما عاد سمعت عنها شيء. طيب ممكن يكون في حدا بالملجأ التقى فيها؟ بجوز يكون عنده معلومات. ما في حدا بيعرف أكثر مني، آسف إني ما قدرت ساعدك بشيء. سرقوني هلأ، مين بيقدر يعملها؟ شو هذا اللي عم تقوله؟ مين تجرأ؟ مين ممكن من بيناتنا يقدر يسرق؟ هداك هو، روحوا جيبوه. هداك جيبوه أحسن ما هون. ليك واقف هني. هداك هو. ليك لا تخلوه يهرب. تعال هون. هرب هالحقير. تعال هون. وقف عندك. استناني هون راجع. اهدوا شوي يا جماعة، اهدوا شوي، ما بدي كلكم تحكوا مع بعض. روحوا شوي يا جماعة، اهدوا شوي، هلا رح نعرف كل شيء. اهدوا شوي بقى. دايما في حرامية. مين المسؤول عن هذا المكان؟ أنا المسؤول هون. طيب، وصلتنا معلومات إنه المجرم كان في معه شريك وكانوا مع بعضهم هن الاثنين، هو وينه هلا؟ ما عندي علم. تذكر يا أبونا كان معه واحد عم يألف له قصصه، تركي، كان عامل حاله مجنون. ما عم أفهم عن مين عم تحكوا أنتو. صدقني لما كان معي أنا ما كنت بعرف إنه عم يسرق الناس،
لك كيف ما انتبهت له؟ مشان هيك كان عم يجمع الناس حوالي كل الوقت. حاسس إنه انضحك عليك؟ أنت فعلا حدا بريء. ايه أنا بعرف، بس تخيل كانوا رح ياخدوني على السجن من وراه، ووقتها أكيد ما رح لاقي أنا. صدقني البراءة ما دخلها، هاد دليل على صفاء روحك، وهذا شيء كتير منيح. أنت لساتك شاب صغير، كلنا تعلمنا من تجاربنا. يعني أنا ما علي حق؟ بشكل مباشر لا، بس بشكل غير مباشر إيه، لأنه بسبب براءتك هي سرق الناس. شو بدي أعمل هلأ؟ ضلك هون عندي، تشتغل شوي وبتفكر بالحياة. شكلك أول مرة بتحمل مي. استنى يا ولد، وقف. يا أما بدك تتعلم كيف تحملون، يا أما بدك شغلة تساعدك فيهن. شغلة مثل شو؟ حمالة، هي بيحملوا فيها اسطولة المي. شو ما سمعت عنها ولا مرة؟ لا ما سمعت عنها. إذا كان ضاع نص عمرك يا ابني. مو مشكلة، هلأ بقول لك عليها. يعني عن جماعتك محل مالك عايش ما بيستخدمون أبداً. أعطيني لورجك. ما في داعي تساعدني. طيب شوفني لمرة واحدة كيف بينحملوا، وبعدين أنت لحالك شيلون. شو قلت؟ طيب ماشي. حطهم من ايدك. يلا بعد. تحملهم بهالطريقة، بتبعد ايديك هيك على الجناب، وبتمشي وبتمشي وبتمشي. هوب وصلنا. شو رأيك؟ يسلموا ايديك. ممكن اسأل حضرتك شغلة صغيرة؟ ايه وليش لا؟ ممكن طبعا. عم دور على صبية اجت لهون. هي بتكون خطيبتي. عيونها لونهم ازرق وشعرها اشقر وعودها مثل الغزالة. اسمها آنا. استنى، آنا؟ ايه. يمكن بمطحنة الضيعة عند الخالة كلاديفيا. بظن شفت وحدة هيك اسمها. ايه هي آنا. هنيك من ضيعة إغناتا فيسكايا، كانت تجيب القمح. إغناتا فيسكايا هي وين بتصير؟ قلي لو سمحت وين؟ هيك بهالاتجاه، بعد السهل الغربي دغري بتطلع من هالجهة؟ شكراً شكراً ايه انتبه يا ولد، دير بالك. شكراً. دير بالك على الطريق، في قطاعين طرق. سمعتني؟ فوتني، ليش تاركني على الباب؟ احكي بس بصوت واطي. وليش لا احكي بصوت واطي؟ أنا بعكس كل الناس ما في شي خاف منه. يلا احكي لي شو بدك أنت؟ بدي مفتاح الكنيسة القديمة، أنا بعرف إنه عندك. وليش؟ الكنيسة مفتوحة دائما وكل يوم. شو إنك بلا مخ؟ أنا ما بدي افتحها، أنا ناوي سكرها. ليش لا تسكرها؟ شبك علقت على ليش؟ بدي أخبي شخص جواتها، كرمال هيك الأحسن إني سكرها. عم تخطط لشغلة بشعة عن طريقة. لا وحياتك، المفاتيح رح يضلوا معي ولا تحلم فيهم. طيب أنت مالك خايف إنه احكي عن تخبيصاتك للناس اللي بيعرفوك؟ أنا هلأ بدي نروح خبرهم بكل شي وبخرب بيتك. شو قلت بروح؟ لا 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 لا، مفهوم، ورح روح جيب لك المفاتيح، بس ما رح أعطيك إياهم لإيدك، أنا رح روح معك. شو إنك جبان يا نيفانت. بس انتبه، إذا حدا بيعرف بهالشغلة بتروح فيها لا تستسهل الموضوع. نحن وين بدنا نلتقى؟ عند الملجأ، لا تتأخر. ليش هيك تأخرت؟ ما تأخذوني، تأخرت عليكم شوي. يلا خلونا نمشي. اطلع. لا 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 لا. شو يعني لا لا لا؟ أنا ما رح روح. حل عني، أنا ما رح روح. ما بدي. شايفني فاضي؟ اطلع أحسن. ما قلي انتو شو ناويين تعملوا فيها؟ مو ناويين على شيء، هي بدها تقعد بالكنيسة لحالها، بدها تصلي. امشي يلا، امشي قوري. عادي، وإلا بضربك لخليكي تفقدي الوعي.
وصلنا، يلا بقى خلصيني انزلي. عم تتعاون معهم؟ أنا كنت بعرفك من قبل بس ما يلا كنت مفكرتك ديميان مثلهم. ساعدني. بعدوا عني بس مو مشكلة، أنا مسامحتك. يلا امشي. بتمنى الرب هون يسامحك. بتقعدي بتصلي براحتك وبطريقك صلي لنا. إذا بتقعدي كم يوم بلا أكل وشرب يمكن وقتها بتتعلمي كيف تكتبي رسالة. يا اتركوني. هربي. هربي. امسكوه. هربي. ما تخلوه يهرب. بسرعة اطلعي على وانت؟ السريع. اصحك توقفي ابدا. امشي. تعال قرب لعندي. جرب لشوف. قرب بس اذا بتقدر تمسكني امسكني. هرب. لك شو واقف عم تتفرج عليه ديميان الحقه. وين كنت هلأ؟ مذنب أنا يا أرتيمي، ساعدني. أنا بترجاك إنك تساعدني. هلأ مو وقت تحكي لي عن ذنوبك، جاوبني. الولد التركي أنت شفته؟ قتلوا للولد. شو هالحكي؟ قتلوا الولد؟ مين قتله؟ وقف. إيه أنا شفتهم. وين؟ قلي وين؟ بالغابة عند الكنيسة القديمة. شلون وليش قتلوه طيب؟ رحمتك يا إلهي وعفوك. ليش هيك عتم هون؟ افتحوا الباب يا رملاي. هي أنا ليبوشا. شو اللي صاير؟ معقول يكون نايم؟ يا رملاي أنا جبت لك معي فطاير. يا رملاي جبت لك فطاير، وينك؟ شو يعني راح؟ بسيطة. هاي مين انت؟ مين انت؟ يا شاب، يا شاب، انت عايش؟ شو بهاد؟ يا ربي. هاي شو بك؟ شو اللي صاير معك؟
لساته عايش. يا ربي يا ربي، شو بدي أعمل هلأ؟ تعال استند علي. يا ربي، تحمل شوي، تحمل، يلا. يا ربي، ما كنت متخيلة إنك تقيل هالقد. من وين اجيتني هلأ؟ أنت أكيد مو من عنا. أنا كيف عملت هيك؟ بلكي طلع مجرم. ماله صحيان على شي؟ أنا شو بدي ساوي فيه؟ نايم. أنا كيف بدي نام هلأ؟ أكيد ما رح نام، بلكي هو قام وذبحني. هيك أحسن. أيوة تمام، هيك بضمن إذا فاق ما رح يأذيني.